أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. صدق الله العظيم.